عسلامتكم. اليوم دورتنا في جزء من المدينة العربي زادة. هذايا نهج سيدي بن عروس اللي ندخلوا له مساحة الحكومة في القصبة. باش نمشيو طول طول هكا لهنا القهاوي المعروفين اللي شطر التوانسة يتصوروا فيهم، مقهى حمودة باشا، مقهى الدريبة اللي صورتها لكم اللي فاتت. ها هو نهج الدريبة اللي قلت لكم تخرج على دار الجل. واحنا ماشيين توا على اليسار باش نوريكم هذايا الباب اللي على اليسار، هذيك دار المدينة، c'est une maison d'hôtes. Donc قلت لكم كي تمشيو في نهج سيدي بن عروس اغزروا على اليمين وعلى اليسار، تلقاو الديار محلاهم، جمال المعمار، جمال البيبان والشبابك، حاجة تعمل كيف. لهنا باقي نكملوا طول في نهج سيدي بن عروس اللي نخلطوا بطحة رمضان باي. هذه بطحة رمضان باي واللي منها نمشيو لنهج سيد عجولة، تنوريها لكم في دورة أخرى. تو باش ندورو على اليسار، هذا نهج رمضان باي باش نهزكم للدار اللي مثلوا فيها الخطاب على الباب. الدار اللي على اليمين هي دار ناجية في المسلسل، هي دار الجويني واللي أصلها لرمضان باي. قابلتها على اليسار الدار الصفراء، هذه هي دار شادي تمار في المسلسل، اللي هي يقولوا دار الأصرم واللي ولات جمعية المعهد الرشيدي. هذه فضاء سقيفة الفنون، وهذا اللي بالأصفر مخزن سطيش في المسلسل. إن شاء الله دورتنا عجبتكم.